for you book is named Sam. Come back. Let's read it. Sam the cat is on my lap. Sam, run, Sam. Come back. Sam, run that way. Nab that cat. See Sam in the sack. Sam, run that way. Nab that cat. See Sam in the back. Bad Sam. Sam, come back. Jack, Jack. Sam is back. But is Sam not in my lap? كيف ايش بتعمل؟ لقيته هيك بسوي. شايفين دايما لما نسوي نشاط او هيك اشي لازم يروح يلعب هدول. لا نو نو لا غيث ما يلا امي وراي. لا أول مرة أشوف هاي التونة. يمكن ماما سمحت لي أكل بوقت الغداء كمان. بس يعني ما بقدر أفتحها. برجع لكم لما أقدر أفتحها. أيوة قدرت أفتحها. هلا حكيتها. أول مرة أستغرب ماما ليش كيف بس خليني أكل بوقت الغداء. ها؟ ليش يعني؟ شوفوا هلا بكبها كلها. شكلها يعني. غريب هاي طعمها يعني غريب شوي. ما بعرف أول مرة أكل زي هيك واحدة. غريب كتير يعني صار. أكلة المفضلة بتعرفوا إيش؟ التونة. يمي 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 يمي. التونة فرجيتها. بيسان أحكي لك إشي مقلب. بيسان ماما لا تصوريني. ماما مدام ماما سوتني مقلب السمك. ماما رضتني حنسوي سمك وخلتني انا ازينها. هذا الاكل المفضل لإلي. هزين هرتبها كتير. منظرها خرافي. بدي اكلها بدون ما اشويها. هاي طبعا بشيل الاغراض من الثلاجة. اذا بتسألوا عن غيب في التعليقات لا تسألوني اسألوا غيب. أنا
بضغيت المفضل الثلاجة أو أدوات بابا.